قلت لها خوذي الكونتوات نتاعك خوذي، قالت لك لا. ومازالوا عندي المساجات نتاعها، خاطرني راني رجعت المساجات وراني كيف نحكي من مصدر وثيق، في اي لحظة نجم نهبط ال message. كل الكلام اللي قاعد نحكي فيه عندي مساجات. قالت لي يا كيما هكا، قالت لي يا رواد انت تحب تطيحني وما تحبنيش نربح الفلوس، وفلوسي باش تمشي وباش تضيع وطلعك هكا كيما هكا بالضبط. وقسما بالله لا نزيد عليكم حتى كلمة. وليت اش عملتني الوقت هذاك؟ بعد ما كلمتها هي دورت لاختها، هزيت التليفون وكلمت اختها، قلت لها خوذي كنتوات اختك يرحم والديك، راني تعبتني، راني ياسر، راهو في الجمعة دي راهو ياسر نبعث، راهو ياسر العبد تعب، راهي بعيدة علينا، راهي البوسطة، راني ماشي وجاي، راهو transport، راهو العبد تعب والدنيا سخونة، سخانة وقت الصيف. شبيك؟ قلت لك لا يا رواد دارنا راهم ما يحبوش، ودارنا تو يقولوا هاي معرسة وطامعة في الفلوس، وتو يرجعوني دارنا ناخذ لها في فلوسها. لا يا رواد راني ما نحبش، راكم باش تعطي ال compte راهو باش يقعد هكاك، راهو باش يضيع، راهو لا. في فوكالاتك عندي وقتها تقولي لي اراوتها باش نطلع ونعمل دموع التماسيح، تو العباد تصدقني. ميساجك عندي في كل وقت نجم نهبط، في كل وقت نجم نهبط. وكان باش تطلع وباش تزيد تجاوبني نين باش نوعد الشعب كامل انني باش نهبط لكم، باش نعمل هكا كل فيديو. هاو ال message، هاو ال message هذا ميساجك انت و message اختك. وقتها كلمتها اختها قلت لها يا شو اسمك هذا ما ليش برشا، قلت لها نقصتكش 100 مليم، نقصتكش حاجة. تقول لي لا يا رواد يرحم والديك ما نقصني حتى شيء يرحم والديك. طلبتها هي قلت لها نقصتكش حاجة انت، قلت لي لا يرحم والديك ما نقصنا حتى شيء، فلوسنا توصلنا كاملين وكلش الحمد لله. بعد كي قسمنا علينا كل شيء بدات تكذب عليا هو رواد خاني. وقتها هذه ما طلعتش وقلت راهي اللي حكايتنا كذبت، تو ما طلعت وقتها. طلعت هي تقول رواد خاني مع ما نعرفش شكون، مع ما غير ما نذكر، ما نحبش نذكر الاسم، مع هذيك انتم راكم تعرفوها، كنت تبعوا في حكايتها من الاول راكم تعرفوا شكون. طالعه تجبد في اسم الطفلة، اسم مسكينه طفله عملت لها مشاكل، مرمدتها في التيك توك، خاني وتبكي في التيك توك. وقتها هي تو طلعت وقلت لها حكايتنا راهي بيها كذبه، تو طلعت. ومن بعد كيف طلعتني في التيك توك وقلت اللي حكايتي انا وياك راهي كذبه وكل شيء، سكتت لبدت وقتها، لبدت سكتت عاش تذكر اصلا. تو جابت لي حكاية ال compte وال compte وال compte والعباد تعمل لها في مخها ومعمره راسها بالعباد. اللي عندك الف حق، اللي العباد اللي ماهيش عارفه الحقيقة ومش عارفه حتى شيء. ني تو نشوفكم من بعد النظر، يعني من بعيد نشوفكم من بعيد نقول يا الزح مسكينه مسكينه سخفتنا والله يا مسكينه تسخف. ومن بعد كيف نسبه المشاهدة بدات نتاعها تنقص والدعم نتاعها ما عادش جاها دعم، خاطر ما عملتش حكاية اخرى، ما عملتش ترند اخر باش تزيد تطلع بيه، ما عملتش كذبه اخرى باش تزيد تطلع بيه. اش حبت تعمل؟ حبت تبعد عليا، حبت المهم تجبد روحها من هني، وحبت تعمل حكاية اخرى مع شخص اخر هو على اساس رواد خاني وكل شيء. المهم حبت تجبد روحها باي طريقه. اعطيتها ني تيك توك هاو ووريتها كيفاش تحل ال compte في البنكه، ووريتها كل شيء. بعد ما وريتها هذا الكل اش حبت تعمل؟ حبت تعمل حكاية جديدة وكل شيء. اعطوني افكار، احنا رانا كنا ثلاثة مع بعضنا، كنا ثلاثة. اعطوني هما الافكار، قالوا لي رواد اعمل واعمل. ني الحق ما حبيتش، يعني ني ماذا بيا راني طالع في التيك توك كانسان نحكي الصراحة، ما نحبش نحكي كذب، نحب نحكي كان الصراحة، نحكي حياتي اللي عايشها، نحكي الحق اللي عايشه، حياتي اللي عايشها نحكاها ني. اما يا ناس قسما بالله الانسانة هذيك شنو سمعتها منا خرجت منا يا رواد والله ما نطيحك في التيك توك وما نمرمدك في التيك توك. سمعتها منا خرجت منا. اما نحب نوصل لك اللي انت مستحيل تطيحيني، مستحيل تطيحيني في التيك توك. عندي شعب، عندي ناس تحبني، عندي عباد ورايا، شعب كبير ورايا يحبوني. وباش يظهروا تو في الكومنتارات، تو اقري الكومنتارات وتو تشوفي العباد اللي تحبني. باهي باهي يا اختي، هيا ربي معاك ونهارك زين، وماذا بيك ما عادش تجبديني في اللايفوات نتاعك. حبيت نوضح كلمتين في اخر الفيديو، كان باش تزيد باش تجبدني يا ناس، وكان باش تزيد مش تحكي عليا مرة أخرى، ني نوعدكم راني باش نهبط كل شيء. كل شيء راني باش نهبطو، عندي الدليل الكل، ونوعد شعب كامل كان باش تزيد تحكي عليا راني باش نهبط كل شيء. وني ماذا بيا هذا اخر كلام ليا واخر فيديو ليا، وخاطر ما عادش نحب بالرسمي، ما عادش نحب نحكي عليها، خاطر ما تشرفنيش باش نحكي عليها ولا باش نجبدها ليا. وان شاء الله ربي يحلها في وجوهكم، الناس اللي تتبع فيا، الناس اللي تحبني، ربي يحلها في وجوهكم ان شاء الله. وحب كبير ليكم، خاطر انتم بوجودكم انتم ما نطيحش، مستحيل نطيح. والكلمة اللي قلتاها راي هذيك والله رواد ما نطيحوا في التيك توك قد ولدك أول حاجة، أو على قليلة شوفي بالخير اللي عملته معاك. الكلمة سمعتها منا خرجت منا راهي.